ها يما، الله يساعدك. هلا يمه، هلا بيك. شلونك؟ الحمد لله، انت شلونك؟ والله الحمد لله بخير. الله يخليك. اقول لك العاد ابوي ماكو. يمه ابوك طلع، ايش تدري بيه؟ وش عجب انت هسه سائل عليه؟ والله يما عود ردته بشغله، ردت افوت بمشروع وردت يعني استشيره، تعرفين انه هو يعرف بالتجارة. يمه انت تدري بابوك ياخذ الليل ويجيب الفجر، والنهار كله يسرح ويمرح. الله يهدي يما، شو تسوي له؟ ما تقولي شو تسوي له؟ شو تسوي؟ زين اختي وين؟ موجودة يمه جوا. الحمد لله. الحمد لله. السلام عليكم ابو الصوف، شلون اخوي، شو اخبارك؟ عليكم السلام ورحمة الله، هلا وسيوفه حبيبي، بخير الحمد لله. مصطفى ترى ابوك براس الشارع طايح وانا ما اقدر اشيله. انت صدق تحكي؟ شوية وخر. يابا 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 يابا. ليك. ايش بيك يا يابا؟ والله خبلتني. شنو؟ يعني عمرك صار بال60 سنة. ايه. شو وقت تتوب وتعوف هاي السالفة؟ شو مسوي لك؟ وشنو قوم شو مسوي لك؟ يعني شو تسوي بعد؟ ما تقول عندي ولد، عندي بنية. استغفر الله ربي. شبيك بابا؟ يا الله الهي مدني بالعون يا الله. امشي يا ابا امشي. وين؟ للبيت وين؟ القلب؟ من العالم من العالم. يا عالم. يا الله يابا بس عيني شوية وياي. استغفر الله، شوية بس شيل نفسك يا يابا. يابا ظهري والله راح ينفصل. استغفر الله يا ربي. يا ينفصل؟ يا معود الشوف. ليش هو بالدوام؟ هم لك واهس تشاقى. يابا مو الشرقة، ليش انفصل؟ عود. يمه يمه. ها يمه. يا معود تعال بدلي لابويا، ابويا كل شيء خير. بالدنيا. هم جاني سكران؟ بس اريد اسال سؤال يمه، اذا انت تدرين بابويا هاي سوالفه، ليش خلفتينا؟ ليش يا قلبي؟